من أهم أقسام المؤسسة قسم إدارة الموارد البشرية. فيديو اليوم حنتكلم عن أهم المهام لك كمدير لإدارة الموظفين بين قوسين الموارد البشرية. لو أول فيديو لك يا ريت تعمل اشتراك في القناة وتعمل شير للفيديو، ويا ريت كمان ترجع للمحاضرات السابقة عشان تكون الفائدة أكبر بالنسبة لك. نبدأ أول حاجة نعرف عن شنو performance management. Practices, policies and procedures that guide and support an employee's success of work. مجموعة من الإجراءات والممارسات والسياسات موضوعة لمساعدة الموظفين للنجاح في عملهم، وممكن نعتبرها كدليل لمساعدتهم في إنجاز المهام والنجاح في ذلك. نجي نشوف effective performance management. طيب organization goals and objectives, organizational values and culture. مهم جدا معرفة الموظفين بأهداف وقيم وبيئة وثقافة المؤسسة، ودي تعتبر من الأساسيات لو جينا نتكلم عن تأقلم الموظفين مع المؤسسة. job descriptions, competencies and assessment. هنا الكلام عن الوظيفة، تفاصيل الوظيفة، المهام الأساسية فيها شنو، مؤهلات وإمكانيات الشخص المناسب للوظيفة، والمعايير الأساسية في تقييم نجاح الموظف في الوظيفة وهكذا. developing, motivating and compensation. النقاط السابقة عن الموظف، تدريبه وتطويره وتحفيزه والعائد المادي والمعنوي الذي يجده من المؤسسة. القاعدة الذهبية في effective performance management: stay informed about best practices in performance management. تكون على معرفة ودراية تامة بل ومواكبة للممارسات الحديثة في إدارة أداء الموظفين. نتكلم بعد كده عن العمليات الأساسية في إدارة الموارد البشرية، يعني اختيار وتعيين الموظف حتى انتهاء خدمته مرورا بتدريبه وتطويره. أول حاجة hiring process refers to the process of finding, selecting and hiring new employees to a company. عملية البحث والاختيار وتعيين الموظف المناسب هي من أهم عمليات إدارة الموارد البشرية، لذلك مهم جدا إنك تبذل فيها أقصى مجهود، تستثمر فيها وقت كافي عشان ما تندم في الاختيار. وما تنسى أن الموظف اللي حتختار اليوم هو مستقبل الشركة في السنوات القادمة. نتكلم عن hiring process steps. أهم الخطوات: identifying hiring need, planning, create a job description لتعيين موظف أو موظفين، وبعد كده هتخطط لعملية التوظيف، وبعد كده هتكتب مهام الوظيفة. بعد كده ننتقل إلى posting and promoting job openings. تبدأ في الإعلان عن الوظيفة في الوسائل المتاحة عندك، مثلا الصحف ولا وسائل التواصل الاجتماعي أو موقع الشركة إن وجد. بعد كده recruiting and applicant screening then interviews. عندك مجموعة من المرشحين قدموا للوظيفة المعلنة، هتعمل applicant screening وتختار المجموعة اللي تحقق المعايير المطلوبة للوظيفة. بعد ما تختارهم هتعمل لهم الانترفيوز، المعاينات. بعد المعاينات بتجي مرحلة تقييم لنتائج المعاينات دي عن طريق applicant talent assessment and background checks. بعد عمل المعاينات وقيمت المتقدمين للوظيفة بتجي مرحلة الديسيشن، تختار المناسبين للوظيفة. بعد كده بتجي مرحلة job offer، بتقدم لهم عرض للوظيفة، مثلا الراتب والبدلات والاستحقاقات. وبعد الاتفاق بتجي مرحلة تعيينهم فيما يتعلق بالهايرنج. نتكلم بعد كده عن الonboarding. Onboarding is the process of integrating a new employee with the company and its culture, as well as getting a new hire the tools and information needed to become a productive member of the team. عندنا موظف جديد، عاوزين نربط الموظف ده ببيئة العمل، كيف يتعرف على الشركة وعلى ثقافة المؤسسة، يعرف المحيط العام اللي حيشتغل فيه، وكمان تديه كل الأدوات والمعلومات المهمة بالنسبة له لإنجاز عمله. لما تملك الموظف كل الحاجات دي أكيد بتزيد من إنتاجيته وتعاونه مع باقي أفراد وأقسام المؤسسة. Information needed about organization, department and job. نيجي نتكلم عن المعلومات المفترض يعرفها الموظف عن الشركة وعن القسم اللي حيشتغل فيه وعن الوظيفة اللي حيشتغلها ذاتها. Compliance, law and policies that must adhere to. السياسات، اللوائح والقوانين المتبعة في المؤسسة أهم حاجة مفروض تكون واضحة لكل فرد من الأفراد. Clarification, job duties and expectations. كل المهام الوظيفية بالنسبة للموظف والمتوقع منه. مثلا موظف خدمة العملاء ياخذ تدريب عن كيفية الرد والتعامل والاستجابة لاستفسارات العملاء، وكمان المتوقع منه من ناحية الأداء والجودة، ومتوسط عدد العملاء المفروض يخدمهم خلال الشهر وهكذا.
culture states and assumed values, goals and norms of the organization. القيم والأعراف والأهداف بتاعة المؤسسة عشان الموظف يكون مع الباقيين في نفس الخط وبنفس الفهم. connection interpersonal relationships and networks to employee success. تواصل الموظف مع بقية أفراد المؤسسة، هيرسل التقارير لمنو، هيستقبل تقارير من منو، وهيكون شغال مع منو، الاجتماعات هتكون مع منو، هكذا. يعني أقول مرة تانية connection interpersonal relationships and networks vital to employee success. onboarding increase job satisfaction, increase employee performance, decrease turnover. لو تمت عملية الانبوردنج بالصورة المطلوبة بالتأكيد هتزيد من رضاء الموظف وارتياحه للمؤسسة، مما يزيد من أداء فعالية الموظف، وكمان هيقلل من التيرن اوفر، إمكانية ترك الموظف للمؤسسة. بعد كده نتكلم عن setting goals. setting goals begin by generating a list of potential goals. In the end, what is it that you want to achieve؟ باختصار الأهداف هي الغاية اللي عاوز تصل لها من البيزنس، بمعنى بديت الشغل ده ليه والحاجة اللي عاوز تحقيقها وتصل لها شنو. أهم شيء إنك تحدد أهدافك بكل وضوح. وكيف نقول إنه ده هدف سمارت جول في مجال العمل؟ ممكن نقول إنه فتحنا الشركة دي عشان عاوزين قروش كتيرة أو ناس كتار تعرف عننا. هل ممكن نقول دي سمارت جولز؟ الإجابة لا. لكن بنفس الرغبات السابقة ممكن يكون هدفي تحقيق أرباح $100,000 في السنة الأولى، أو ممكن أقول الهدف الوصول إلى 5,000 عميل سنويا. في الحالة دي نقدر نقول على سمارت جولز، ونشوف بالتفصيل قاصدين شنو بالكلام ده. Goals must be smart. أول حاجة specific، لازم يكون محدد. مثلا أرباح $100,000 ده هدف محدد، غير لما تقول الحصول على أرباح كثيرة أو أموال كثيرة وهكذا. نمرة 2 measurable، يمكن قياسه، بمعنى في معيار ممكن أقيس به الهدف، ما مسألة مبنية على العواطف والأحاسيس فقط. لو قلنا على سبيل المثال إنك أنت عاوز العملاء يكونوا مبسوطين، فدي حاجة عامة ومتفاوتة من عميل إلى آخر، لكن ممكن أحولها الهدف ممكن قياسه بالمعايير المتاحة. مثلا زيادة عدد اللايكس بحوالي 5,000 لايك في الشهر، ممكن قياس عبر التقنيات بتاعت الفيسبوك، أو استبيانات زي اللي بتقابلنا عند اتصال بخدمة العملاء ويسألك عن درجة رضاك عن الخدمة المقدمة لك من موظف من المشتركين. مثلا يقول لك قيم الموظف من 1 إلى 5، طيب أو ممتازة، جيدة، غير جيدة. بعد كده حسب قياس مخرجات الاستبيان نصل مثلا 60% من العملاء راضين عن الخدمة وتصويتهم ممتازة، و30% من العملاء يعتبرون الخدمة جيدة، و10% غير جيدة، وهكذا. ننتقل بعد كده إلى achievable، يمكن الوصول إليها ويمكن تحقيقها، بمعنى في المثال بتاع أنك تحقق الوصول وخدمة 5,000 عميل في السنة، هو هدف ممكن تحقيقه بالإمكانيات الموجودة عندك حاليا. أو لو أنت عارف أنه ما عندك الإمكانيات لتحقيق ذلك، يبقى الهدف بتاعك ده not achievable. بعد كده نجي نشوف رياليستيك، هل الهدف حقيقي ولا لا؟ مثلا لو قلت لك هدفنا الوصول إلى 150 مليون مشترك في السودان، الكلام ده not realistic، وده كلام خيالي لأنه عدد سكان السودان هو حوالي 40 مليون فقط. نشوف تاني اللي هو تايملي، لازم يكون مربوط بزمن معين. مثلا لما قلنا $100,000 في السنة الأولى، حددنا أنها في ظرف سنة، ما خليناها مفتوحة وغير مؤيدة بزمن. يعني تقول تحقق أرباح $5,000 وتسكت. هنا سؤال، 200 أنت حتحقق الكلام ده بعد سنة، سنتين، أو كم لازم تحدد؟ كل الخمسة صفات دي لازم تتحقق حتى نقول انه ده سمارت جول، ونبني على اساس خطواتنا الجايه. وده بنقولنا الحديث عن الخطوه اللي بعديها اللي هي coaching. Coaching is a process that designed to assist motivated individuals in making change to further their professional development. من التعريف واضح أهمية الكوتشنج في تحفيز الموظفين أو الأفراد في العمل لإحداث تغيير، بمعنى تطويرهم مهنيا، مثلا تطويرهم في communication skills, leadership, self-management, time management، أو في decision making، أو strategic planning, relationship building and so on. ننتقل لموضوع مهم جدا وهو performance. بالنسبة للperformance هنتكلم عن 4 محاور، هي start with clarity, honor your plan, address concerns right away, stay on top of issues until they are resolved. نبدأ نتكلم عن start with clarity. أول حاجة discuss main elements of their job performance. لازم تناقش النقاط الأساسية والمهمة للوظيفة مع الموظف، ويعرف الحاجات اللي لازم يركز عليها في أداء تلك الوظيفة. بعد كده discuss how you will measure their performance. تناقش كيفية قياس أدائهم، المعايير الأساسية في تقييمهم. وكمان discuss how and when you will communicate praise and problems. توضح في حالة حدوث مشاكل أو أحداث مهمة الطريقة اللي هتتم بها المناقشة كيف ومتين، مثلا في الاجتماع
الاجتماع الأسبوعي أو الشهري أو حيكون في اجتماعات طارئة وهكذا. ننتقل إلى النقطة الثانية وهي honor your plan. أنت حاليا وضعت خطة أكيد لتلتزم بتنفيذها، فما تعمل خطة وتنفذ عكسها أو تنفذ حاجة غيرها في الظروف الطبيعية. فخليك ملتزم بخطتك مع فريق العمل، تكسب ثقتهم وعلى الأقل يكونوا عارفين هم هيشتغلوا شنو بالضبط. النقطة اللي بعدها address concerns right away، ودي بتختصر في 3 خطوات. أول حاجة bring up concerns، تاني حاجة understand their perspective، ثالث حاجة coach or direct them to solve the problem. باختصار تجيب المشكلة أو الموضوع المهم وتفتح باب للنقاش والحوار مع الموظفين وتشوف وجهات النظر عندهم شنو وآرائهم، وبعد كده تقرر كيفية حل المشكلة أو الموضوع المعين. وده بنقول النقطة الأخيرة وهي stay on the top of issues until they resolve. هنا بنتكلم عن أهمية حل المشكلات والقضايا، ولازم تتأكد أن المشكلة اتحلت ووصلت إلى نهايتها، وإلا هتتراكم المشكلات وهتولد عندك مشكلات جديدة تكون أكبر. بعد كده نتكلم عن أكتر نقطة حساسة جدا وهي letting people go، كيفية إنهاء خدمة موظف بصورة مهنية. Before you can fire someone, you need to make sure you have everything in order and are going about it in the right way. قبل ما تنهي خدمته لازم تتأكد أنك جربت كل الحلول وكل الخيارات التانية معه، جربت معه أي حاجة عملتها، وفي الآخر ما في حل غير إنهاء خدمته، وده الحل الأفضل للمؤسسة والموظف، وصلت لقناعة بكده. إذا أنت في الموقف ده ولازم تنهي خدمة موظف معين، في بعض النصائح لإنجاز المهمة الصعبة دي بصورة مهنية. أولا give the employee the opportunity to improve or leave first. في الأول يكون الموظف أخذ فرصة أنه إما يتحسن في شغله وينضبط أو يغادر بكامل إرادته. ثانيا choose a proper time and place، اختار مكان والزمان المناسب لإنهاء خدمة الموظف. ثالثا do not rush into the meeting، ما صح ترخم الموظف باجتماع سريع تسرد التفاصيل بسرعة وتنهي خدمته ويكون لسه ما فهم الحاصل شنو. رابعا focus on the facts and the law. باجتماعك مع الموظف بنود الاجتماع تكون عن الحقائق اللي حصلت والقوانين واللوائح بتاعة المؤسسة، وتتجنب الأمور الشخصية والأحاسيس والانطباعات واللازم منها. خامسا protect your business، حاليا انت بتحمل العمل من الضياع، وجود تقصير من الموظف أو تجاوز اللوائح والقوانين، وكمان في نفس الوقت بتحمل الموظف من أنه يظلم من المؤسسة. انت كمدير مسؤول من حقوق المؤسسة والموظفين، وزي ما قلنا سابقا ما هتنهي خدمة موظف إلا في حالة الوضع قانونا فعلا يستحق ذلك عشان ما تظلم الموظف. Don't go it alone, don't fire an employee alone. عند انهاء خدمته ما يكون الاجتماع بينك وبين الموظف فقط، لازم يكون في طرف ثالث أو أطراف أخرى تشهد أن عملية إنهاء الخدمة تمت بصورة قانونية ومهنية. يكون معاكم في الاجتماع مثلا موظف HR، موظف من الشؤون القانونية موجود legal professionals. سابعا it shouldn't be a surprise، منطقيا المفترض أن موضوع إنهاء خدمة الموظف ما يكون مفاجئ بالنسبة له، وبالتأكيد متوقع لوجود أحداث سابقة له، قد تكون مثلا حصل له لفت نظر وإنذارات شفهية وإنذار أول وإنذار ثاني وإنذار نهائي وهكذا. ثامنا keep it short and be consistent، الموضوع لازم نقاطه تكون متناسقة ومرتبة ومفهومة للموظف، وأهم حاجة يكون short أكثر ما يكون، لأنه أكيد اجتماع قاسي كل ما كان واضح ومختصر كل ما كان أفضل. تاسعا don't make up excuses، أنت بتقوم بعملك بكل مهنية فما في داعي للاعتذارات الكثيرة غير مبررة. عاشرا be prepared and practice، لازم تدرب نفسك وتكون مستعد للاجتماعات من النوع ده، لأنه الموضوع صعب ويحتاج لممارسة ومهنية عالية. تكلمنا اليوم عن التفاصيل المهمة من ظهور الموظف إلى المؤسسة وتأقلمه وتطوره ومساهمته في تطوير العمل إلى أن وصلنا لنهاية خدمته. الفيديو القادم حنتكلم عن نقاط مهمة لنجاح المدير. شاركنا بتعليقك عن الموضوع ورأيك الخاص، كمان عمل شير للفيديو ولايك لو عجبك المحتوى. إلى أن نلتقي في الفيديو القادم، كونوا بخير.